يلا. شو عم نزل شعرك؟ شو اسوي طيب؟ ساعديني، ما حاول اضبطه، صار ساعة ما عم يزبط معي. شو اعمل طيب؟ شعري منكوش، شو اعمل؟ هيك يلا ما بعرف. يلا خلصينا ساعة عم تضبطي بشعرك، استغفر الله. يلا ما معنا وقت على الكاميرا رح تطفي. يلا يلا 2 3. Hi guys، كيفكن؟ اليوم الفيديو رح يكون رح نجاوب على اسئلتكم. طبعا نزلت story على الانستغرام انا انه قلت لكم تسالوني، ما شاء الله في كتير اسئلة هون، فلا لا تنسوا تضيفونا على الانستغرام مشان اذا نزلنا شي story وهيك تشوفوا. فيلا نبلش. يلا رح نختار اكثر اسئلة يعني متكررة، مشان في اسئلة انتم بتسالونا اياها كثير وما حدا بيعرفها. شوف. Okay، شو اكثر لون بتحبيه؟ طبعا انا اللون بحبه اللون الزهري، وهي بتحب اللون الابيض. ليه جاوب حالي؟ يلا السؤال اللي بعده. لا انا بدي اجاوب. طب انا ايه؟ يلا. السؤال الاول، شو اكثر لون بتحبي؟ السؤال الاول، شو لون المفضل؟ أنا ساكتة ومتحملة، ساكتة ومتحملة. لوني المفضل هو الزهري. انا لوني المفضل الابيض. مع انه مو حلو اللون الابيض، بس ما بعرف شو بتحبه. شو عم تسوي فيني مقلب استفزاز يعني ولا شو؟ لم تزبط معنا. الله يا ريتك قلتي لي، كنت بلشت فيكي. كنت مبين انت بس. Okay السؤال اللي بعده، اي صف انتو واي سنة انولدتوا؟ انا صف تاسع وهي صف سابع، ونحن يعني رايحين على انه انا رايحة انا رايحة على الثامن وهي رايحة على الثامن. السنة اللي انولدنا، انا انولدت 2005، هي أنا 2006. طبعا انا اكبر منها بسنة يعني. بس. اها شو بس؟ سنة بتكفي قد بدك اكبر منك يعني، استغفر الله. يلا. Okay نبلش اول سؤال منه. Again. رح نبلش بأول سؤال هلا. كم عمرك انت واختك؟ هي عمرها 14. ليش جاوب حالي؟ انا عمري 15. انا عمري 14. طبعا لسه ما صارت 14، بس هي يعني بتكبر بعد حالها. بعدك. Okay يلا يلا خلصيني يلا. بعد 3 ايام حيصير عمري 14. Okay. امك وابوك سوريين؟ ايه. ايه. عندك اخوات غيركم؟ ايه عندنا اخت كبيرة، اخت اكبر، يعني نحن 3 بنات وولد. هي اخر شيء وانا بالنص، طبعا احلى شيء واكبر شيء احلى شيء كمان. واحدة سالتنا شو بدك تدرسي لما تكبري؟ انا دكتورة. دكاترة. دكتورة. دكاترة. اثنين ان شاء الله يعني. Okay السؤال اللي بعده، اي بلد حابين تسافروا؟ انا الصراحة جاي على بالي اسافر على امريكا، على نيويورك سيتي. وانا تركيا. ما تقولي تركيا، كل شيء تركيا، مسلسلات تركيا، رايحة تركيا، لا هيك مش عم يقول كثير انه جاوبنا واول. طب okay ما كل مرة بدنا نقول نفس الشيء، ما تحكي تركيا، فيك تغيري، احكي مثلا. Okay يلا. يلا. خليني اقرا السؤال. يلا. اي بلد بتحبوا تزوروها؟ لك ليش مسكتي موبايل؟ خلص عندي السؤال اللي بعده. خليني انا اقرا خلص. ليش كل شيء انت؟ خلص يا اختي خلص، ما تخليني اقرا، واذا ما قرأت بصير تقولي يا ضحكي. عندي خلص. لا لا كل شيء انت بعدين تقولي لي ما حكيت شو انا، بعدين بتقولي صرت تقولي لي انا التطويم، بعدين انا اعطيني. خلص يلا. ليش بدك السؤال اللي بعد ما احكي. ليش عم تحكي؟ ايش في عيونك؟ السؤال اللي بعده. السؤال انا بدي احكي، انا خلص بدي اقرا انا. ليش طلع عيوني هيك؟ السؤال اللي بعده، اي بلد حابين تزوروا؟ عندي اسافر. انا عن نفسي، okay انا عن نفسي فرنسا. خلص دور انت. في وحدة سألتنا شو اسمائكم؟ أنا لانا. أنا لين. وعمرك؟ أنا عمري 15. وأنا داخلة على 14 بعد كم يوم. ومن وين وبتدرسي؟ نحن سوريين عايشين بالإمارات وبندرس، أنا صف تاسع وهي صف سابع. شفت ملابسك كتير حلوة، ممكن أسألك من وين بتجيبي ملابسك؟ نحن بنجيب من كتير يعني ماركات، يعني مرات بنجيب من H&M، من ماكس، R&B، ريتاج، في كتير يعني، هو زارا، كله كله. فيعني هاي الماركات المشهورة اللي بنجيب منها، يعني ما في مكان محدد، بس أغلب أواعينا بنشتريها من ريتاج أو من H&M. من H&M. لا تقاطعيني. انت قلتي اذا حدا قطع الثاني جاوب عنه شو؟ ما تقاطعيني انا. ممكن تعلمينا كيف تعملي ضفيرتين فرنسية؟ طبعا مو نحن بنسوي شعرنا، ماما بتسوي لنا شعرنا. لا تقاطعيني. كم مرة بدي اقول لك؟ عادي انت لا تقاطعيني، لا تقاطعيني، شو بك؟ زبطي شعرك مشان الله. شو اسوي؟ شو هذا؟ شو هذا؟ شعر عادي. لا نزلي نزلي. شو انزل؟ في وحدة بتقول لو قالوا لكم عندكم تذكرة بتقدروا تسافروا لأي مكان لمدة أسبوع، وين بتختاروا تروحوا؟ إذا أنا وياكي مع بعض أنا بقول المالديف. وأنا كنت أقول المالديف. من وين جبتي العدسات؟ أنا عم أدور ما عم ألاقي. عيوننا طبيعية مو عدسات، نحن ما بنحط عدسات أصلا، لسانا صغار على العدسات يعني. شو بدك؟ اعملي فيديو جولة بغرفتك. طبعا لسه عم نسوي تعديلات على الغرفة مشان نعمل لكم فيديو، بس ان شاء الله رح نعمل لكم فيديو قريبا. اعطينا افضل مسلسل تركي. طبعا انا بعرف مسلسل اسمه الازهار الحزينة، متابعته كتير حلو. بس خلص شو بدك انت؟ خلينا لا خلص خلص بنقول حسنا هيك تبع شو؟ طب انت هذيك مرة قلتي ما تابعتي، ما بتابعي، قلت لما قلت لك ازهار الحزينة قلتي لي شو هذا ما بعرفه. طب okay عادي. طب خلينا انا على اساس بعرفه. طب okay بنحكي عنه، بحكي انت، انا بحكي انه بعرفه وانت احكي القصة شوية. okay انا متابعة مسلسل اسمه الازهار الحزينة، هو تركي، بس هي رح تحكي لكم القصة. اتوقع انه هن 5 بنات عايشين بميتم، عايشين بميتم، وبعدين المسلسل بيحكي عن هي قصته. انا بحكي ليش؟ طب نحكي قصة قصة اللي فيه. ليه؟ نحكي شو قصة قصة؟ احكي لك قصص كل البنات؟ لا انه بحكي انه ما هي بس هيك انه هذا اقول القصة انه 5 بنات عايشين بميتم، والمسلسل بيحكي عن قصص البنات بس. اول شيء زبطي شعرك، شوفي الكشة كيف مثل المكهربة. شو عملك؟ طب شعري هيك منك وش انا قلت لك زبطي، حطي مي. شو احط مي؟ طب هيك منظر يعني انا صراحة ما بليق علي انه هيك يكون عندي اخت تطلع معي. روحي زبطي شعرك بس خلص، طفيها طفيها، بس زبطي شعرك. تعي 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 شوي، تعي تعي. لا لا لا. Sorry والله sorry، ما توقعتك تبكي. ما شاء الله علي مضطرة بالتمثيل 3 مرات بكيت بالفيديو. ما بعرف ليش انا مبسوطة. Sorry والله sorry، عن جد sorry والله. عم امزح معك. لين شبك؟ مقلب يعني ما كثير. طب يعني شي مرة يعني انا يوميا انا بقرا شو بس كثير بس ما انا شو شغلتي يعني لهلا ما فهمتي. Okay sorry والله sorry، عن جد شعرك بجنن. Sorry اقسم بالله والله sorry، عن جد عم امزح معك، لا تزعلي مني، عن جد لا تزعلي مني والله sorry، عن جد sorry. لين please لا تبكي. Oh my God توقعت تبكي. Okay مثل ما شايفين طبعا بكيتها ما شاء الله عليها. Okay انا عيوني دمعت شوي لانه زعلت عليها، شكلها بزعل هي عم تبكي. شوفي انا كثير كثير بتقهر، انا كثير رقيقة يعني بتعرفوني انا هيك حساسة جدا. شو القهرك اكثر شيء؟ انت قلك يا اخي. شو يا حرام وجهها احمر، شوفوا طلعت دموع. ما شاء الله اول مقلب بسويه على القناة، كلهم بتعرف تفتحي هون على الاسئلة كلهم يقولوا سوي مقلب سوي مقلب سوي مقلب. يا قلت يوم بسوي مقلب شو ناقصني؟ عن جد استفزت. بتعرفي اول ما بلشنا، اول ما بلشت انه صرت استفزها، قالت لي عم تعمل مقلب استفزاز فيي صح؟ قلت لها اه صحيح، اعطيتيني فكرة اسوي فيديو. ما شكيتي عن جد؟ اول شيء شكيتي صح؟ اول شيء ايه، فانا قلت يعني عادي بكون عادي يعني، ما بعرف احيانا بتحكي انفصالاتي من هالدرجة يعني. يا صوت اخر شيء زودتها يا اخي. شو اكثر شيء زعلك حتى ما تخليني اقرا تحكي كل شيء، اذا حكيت شيء كلمة انا اللي بتقاطعيني. وهي اول فيديو قالت لي لو حدا لو مثلا قاطعتيني او شيء عادي يعني ما بصير شيء. والله sorry يا حرام. Okay شعرك كثير حلو على فكرة يعني وكله جميل يعني. It's okay، بتصير، شوف بتصير يعني بدك تتحملي، هاي البداية، البداية وهيك كيف بس كملت. شوفي هي وجهها لما تصير تبكي. Oh my God كيف زبط معي والله. توقعت الصراحة تعرف اول ما قالت لي اول شيء انه عم تعملي فيي مقلب، انا قلت انه شو بدي اصرف تصريفي يعني. كل شوي بعدين يمكن عم تسوي مقلب الاستفزاز، بعدين اقول لا مستحيل يعني مو لهالدرجة. بتعرف على فكرة 3 مرات بكيت بالفيديو، بس انه ما هي عم تطلع علي بالمراية وما بعرف ليه. ليش كل شوي اعرف اطلع على حالي؟ تطلع اشوف وجهك احسب عليك بعقلي. It's okay بدك تتحملي حبيبتي، هذا اول واحد. بتعرفي مخططة عليه من قبل امبارح، مشان هيك بدي اسوي فيديو الاسئلة. انا صراحة ما كنت بدي اسوي فيديو اسئلة، ما بدي اجاوب على الاسئلة، بس انه قلت باخذها فكرة فيديو وبسوي فيكي مقلب. لا اخر شيء قال ما بدي يكون هيك وحده حدي بشعرها منكوشه مدري شو. المشكلة طبيعة شعري هيك يعني إنه هي طبيعة شعرها هيك لو حطيت عليه مي بيطلع كثير يعني مو حلو. ايه بيطلع ممسوح. Yes yes yes، سويت فيك مقلب، سويت فيك مقلب. يلا سوي فيي مقلب، كلهم طلبوا مني مقلب، احلى مقلب لعيونكم. المشكلة هي ما بتاكل ولا مقلب. ما بيزبط علي ولا مقلب انا ثانية. مقلبتك يا بوي. Okay وصلنا ننهي الفيديو. مصطفى سويت فيها مقلب، بكيتها، تعال شوف عم تبكي. بعد ما شفتوا كيف بكيتها يعني وانتصرت عليها صرنا 1-0. وبنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا، ايوه، وتفعلوا جرس التنبيهات. الفيديو الجاي حخليها هي تحكي كله. Okay يلا كمل. Okay وتستضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي رح احطه بال bio، اللي هن التيك توك والانستغرام وبس. Bye. الله.